فليتذكر كل إنسان أن الله سائله يوم القيامة عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، سؤال تقرير ومحاسبة يكون من بعدها الجزاء العادل، ولا يظلم ربك أحدا. ومن عود نفسه الورع والمحاسبة والعفة والقناعة صار ذلك له خلقا وطبعا. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فعن خولة الأنصارية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن رجالا يتخوضون في مال الله بغير حق فلهم النار يوم القيامة. رواه البخاري. عباد الله، مما تساهل الناس فيه وهو من كبائر الذنوب الغلول، وهو أن يأخذ الإنسان من الأموال العامة ما ليس له، أو يسخر أدوات وظيفته أو نفوذه لنفع نفسه وقرابته لا لخدمة الناس. وهذا من الظلم العظيم الذي يجر المجتمع إلى فساد عريض، وصاحبه متوعد بالعقوبة الشديدة في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال: استعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأسد يقال له ابن اللتبية على الصدقة، فلما قدم قال: هذا مالكم وهذا لي أهدي إلي. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر فحمد الله وأثنى عليه وقال: ما بال عامل أبعثه فيقول هذا لكم وهذا أهدي إلي؟ أفلا قعد في بيت أبيه أو في بيت أمه حتى ينظر أيهدى إليه أم لا؟ والله لا يأخذ أحد منكم شيئا بغير حقه إلا لقي الله يحمله يوم القيامة على عنقه، بعير له رغاء أو بقرة لها خوار أو شاة تيعر. ثم رفع يده حتى رأينا بياض إبطيه يقول: اللهم بلغت. رواه البخاري ومسلم. وروى بريدة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من استعملناه على عمل فرزقناه رزقا فما أخذ بعد ذلك فهو غلول. رواه أبو داود. قال الخطابي رحمه الله: في هذا بيان أن هدايا العمال سحت، وأنه ليس سبيلها سبيل سائر الهدايا المباحة، وإنما يهدى إليه للمحاباة وليخفف عن المهدي ويسوغ له بعض الواجب عليه، وهو خيانة وبخس للحق الواجب عليه استيفاؤه لأهله. انتهى. وروى عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أدوا الخيط والمخيط، وأكبر من ذلك وأصغر، ولا تغلوا، فإن الغلول نار وعار على أصحابه في الدنيا والآخرة. رواه الإمام أحمد. وعن عدي بن عميرة الكندي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. وعن عدي بن عميرة الكندي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من استعملناه منكم على عمل فكتمنا مخيطا فما فوقه كان غلولا يأتي به يوم القيامة. الحديث رواه مسلم. عباد الله، إن الأمر لا يتعلق بالقلة والكثرة، ولكنه مبدأ ودين يدين الناس به لربهم، وخلق يتخلقونه، وأمانة يؤدونها، ومن امتدت يده إلى القليل تجرأ على الكثير. أيها المسلمون، إذا انتشر الغلول بين الناس
ولم يجد أحدهم حرجا من امتداد يده إلى ما ليس له، فإن أخلاقا رديئة تنتشر في الناس، وكل خلق سيء منها يدعو إلى ما هو أسوأ منه، في سلسلة لا تنتهي من فساد الضمائر والأخلاق والأنانية والجشع، مما يؤدي إلى الظلم والبغي، وينتج الضغائن والأحقاد وينشر الخلاف والشقاق، لا سيما عند اتساع الدنيا. ولذا فإن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بعفة اليد، وخطب في الناس عقب غنمهم لغنائم حنين، محذرا إياهم من الافتتان بما يرون من أموال قد تكون سببا في الغلول، فقال لهم عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يركب دابة من فيء المسلمين حتى إذا أعجفها ردها فيه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يلبس ثوبا من فيء المسلمين حتى إذا أخلقه رده فيه. رواه أبو داود. عباد الله، إن الفساد الإداري والمالي يؤدي إلى فساد المجتمع كله، وينتج أخلاقا سيئة، ويؤدي إلى التخلف والانحطاط والفقر والحاجة وضعف الديانة وفساد الأخلاق. ويؤدي هذا الفساد العظيم إلى تعطيل مصالح العباد وظلمهم، فمن كانت بيده مصالح غلها وحرم منها أكفاء المسلمين لتكون لمن لا يستحقها في أكثر حاجات الناس ومصالحهم. ولقد استهان كثير من الناس بهذا الباب الخطير، وهو فساد الذمم وشراء الضمائر والمماطلة في الحق والتقاعس عن أداء الواجب إلا برشوة أو هدية يبذلها طالب الحاجة، وهذا يوقف النماء ويفسد المصالح ويخرب الديار. وإذا فقدت الأمانة بين الناس ضاعت الحقوق واضمحل العدل وانتشر الظلم ورفع الأمن وساد الخوف. روى أبو هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. رواه البخاري. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: أول ما تفقدون من دينكم الأمانة. فلا سبيل للنجاة من عذاب الله تعالى إلا بمراقبته في السر والعلن، والخوف منه قبل الخوف من البشر. ولا سبيل لنهضة الأمة وتقدمها وانتشالها من الجهل والتخلف إلا بإقامة العدل ورفع الظلم واستعمال الأمين وإقصاء الخائن ومكافأة المحسن ومعاقبة المسيء ومحاسبة المقصر وعدم محاباة أحد في ذلك. وإنكم لمسؤولون عن أموالكم من أين اكتسبتموها وأين أنفقتموها، فأعدوا لما تسألون عنه جوابا، ولا تنظروا إلى من تخوضوا في المال الحرام كم جمعوا، فإنهم زائلون عن جمعهم وأموالهم تثقل ظهورهم. ومن اغتصب شبرا من الأرض طوقه يوم القيامة من 7 أراضين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. عباد الله، صلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية، محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الطغاة والملاحدة والمفسدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويهدى فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل دائرة السوء عليه يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فك حصارهم وأصلح أحوالهم واكبت عدوهم. اللهم حرر المسجد الأقصى من ظلم الظالمين وعدوان المحتلين. اللهم الطف بإخواننا في سوريا، اللهم ارفع عنهم البلاء وعجل لهم بالفرج. اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم وتول أمرهم يا راحم المستضعفين ويا ناصر المظلومين. اللهم احقن دماءهم وآمن روعاتهم واحفظ أعراضهم وسد خلتهم وأطعم جائعهم واربط على قلوبهم وثبت أقدامهم وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم
اللهم أصلح أحوالهم وأحوال عموم المسلمين في كل مكان، واجمعهم على الهدى واكفهم شرارهم. اللهم اكبت عدوهم. اللهم عليك بالطغاة الظالمين ومن عاونهم. اللهم عليك بالطغاة الظالمين ومن عاونهم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ به للبر والتقوى. اللهم وفقه ونائبيه وإخوانهم وأعوانهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك واتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم انشر الأمن والرخاء في بلادنا وبلاد المسلمين، واكفنا شر الأشرار وكيد الفجار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وأزواجنا وذرياتنا إنك سميع الدعاء. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا عاما نافعا غير ضار، تحيي به البلاد وتسقي به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر لا إله إلا الله. استووا أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا. أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। नाते रसूले अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिर्फ बदन का बोझ उठाना सबके बस की बात नहीं। अपना साया छोड़ के आना सबके बस की बात नहीं। सिर्फ बदन का बोझ उठाना सबके बस की बात नहीं।
اپنا سایہ چھوڑ کے آنا سب کے بس کی بات نہیں. سونے اٹھنے کے تفسیر لمحے لمحے کی تشہیر. سونے اٹھنے کی تفسیر لمحے لمحے کی تشہیر. باہر گھر کی بات سنانا سب کے بس کی بات نہیں. باہر گھر کی بات سنانا سب کے بس کی بات نہیں. اپنا سایہ چھوڑ کے آنا سب کے بس کی بات نہیں. مردے ہو تو بات الگ ہے، کنکر کنکر شاہد ہے. مردے ہو تو بات الگ ہے، کنکر کنکر شاہد ہے. بے روحوں کو کلمہ پڑھانا، بے روحوں کو کلمہ پڑھانا سب کے بس کی بات نہیں. بے روحوں کو کلمہ پڑھانا سب کے بس کی بات نہیں. اپنا سایہ چھوڑ کے آنا سب کے بس کی بات نہیں. روح لمی بھی پڑھ نہ سکیں گے، پر بھی ہو تو اڑ نہ سکیں گے. روح لمی بھی پڑھ نہ سکیں گے، پر بھی ہو تو اڑ نہ سکیں گے. سدرا سے بھی آگے جانا سب کے بس کی بات نہیں. سدرا سے بھی آگے جانا سب کے بس کی بات نہیں. اپنا سایہ چھوڑ کے آنا سب کے بس کی بات نہیں. دور سے ہٹ کر بات یہاں پر، اس میں جمیل ایک نکتہ سراسر. دور سے ہٹ کر بات یہاں پر، اس میں جمیل ایک نکتہ سراسر. ہوش میں رہ کر عشق جتانا، ہوش میں رہ کر عشق جتانا سب کے بس کی بات نہیں. ہوش میں رہ کر عشق جتانا سب کے بس کی بات نہیں. اپنا سایہ چھوڑ کے آنا سب کے بس کی بات نہیں. صرف بدن کا بوجھ اٹھانا سب کے بس کی بات نہیں. کرم کیجئے سرکار
अपनाइए मिला स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा रुख से पर्दा हटा दीजिए, रुख से पर्दा हटा दीजिए, रुखे ज़ेबा दिखा दीजिए, रुखे ज़ेबा दिखा दीजिए। फर्श पर हो कभी अर्श पर, फर्श पर हो कभी अर्श पर, मुझको अपना पता दीजिए, मुझको अपना पता दीजिए। मारा मैता में है राज क्या, मारा मैता में है राज क्या, मेरे आका बता दीजिए, मेरे आका बता दीजिए। रुख से पर्दा हटा दीजिए। हश्र में तशनकामी हो जब, हश्र में तशनकामी हो जब, आबे कौसर पिला दीजिए, आबे कौसर पिला दीजिए। हश्र में तशनकामी हो जब, आबे कौसर पिला दीजिए। रुख से पर्दा हटा दीजिए। या मोहम्मद जबी को मेरी, या मोहम्मद जबी को मेरी, आपका नक्श पा दीजिए, आपका नक्श पा दीजिए। या मोहम्मद जबी को मेरी, या मोहम्मद जबी को मेरी, आपका नक्श पा दीजिए। रुख से पर्दा हटा दीजिए। क़ल्ब तैयब में आकर हुजूर, क़ल्ब तैयब में आकर हुजूर, क़ल्ब तैयब बना दीजिए, क़ल्ब तैयब बना दीजिए। रुख से पर्दा हटा दीजिए, रुखे ज़ेबा दिखा दीजिए।
नूरानी तेल की मालिश बचपन से बुढ़ापे तक का साथ। नूरानी तेल दक्कन पर नैनी का मशहूर और एक